إذا غادي ننتقلوا مباشرة للسؤال الثاني اللي متعلق بالكالكول ديال لي دوطاسيون aux amortissements relatives à l'exercice 2018. دونك فيما يخص لي بروفي فكنظن أن l'annuité ولا la dotation de l'exercice 2018 a été déjà calculée au niveau ديال le plan d'amortissement. دونك إذا رجعنا للسؤال الأول au niveau ديال البلان d'amortissement بالنسبة لإكزارسيس 2018 فالمونطون ديال لانويتي اللي عندنا هو هذا 24375. 24375. دونك غادي نرجعو دابا للماتيريال اي اوتياج على ما اعتقد اللي هو لا دوزيام ايموبيليزاسيون اللي عندنا. دونك إذا رجعنا المعطيات اللي متعلقة بالماتيريال اي اوتياج فوالا. Donc, il est composé de deux machines, la machine A12 et la machine B197. Donc, on a les valeurs d'entrée, les dates d'entrée, les durées de vie et le mode d'amortissement. Donc, bien sûr, il y a le mode d'amortissement constant. La durée de vie 10 ans, c'est-à-dire, on a le taux de 10%, يعني كنديرو 100 مقسوم على 10 تعطينا 10%. وكردو كذلك البال لي دات دونطري سي تري امبورطون. لي دات دونطري بالنسبه لينا هنا بالنسبه لاماشين A12 عندنا 3/7/2008 يعني ديجا هنايا وحنا دابا باغيين نحسبوا لا دوطاسيون دو ليكزارسيس 2018. دونك اوتوماتيكمون هنا خصنا نحسبوا اسكو لا ماشين A12 ني با توتالمون امورتي. دونك الا جينا نحسبوا غادي نحسبوا 2009 بيان سور عندنا 6 موا في 2008 عندنا 2009 10 11 12 13 14 15 16 17 et 18. Donc 18 من 2009 حتى ل 2018 عندنا exactement 10 ans. ولكن هي ديجا خدمت 6 موا في 2008. دونك غيبقى عندها الحق تامورتا يلاه 6 موا في 2018 باش غنكملو 10 ans. دونك ردوا البال لهاد لو بياج هذا. هنا ما عندناش الحق نحسبوا لا دوطاسيون كامله وانما غنحسبوها غير على 6 موا. وبالتالي فيما يتعلق بلا ماشين الثانيه اللي هي بي 197 ما عندناش فيها اشكال لان تشرات في لو 2 5 2017. دونك غتخدم اوتوماتيكمون 2018 كامله حيت بيان سور ما عندناش اون سيسيون. دونك انا حاولت نعطي الاجابه هنا فقط. نضيفو هي هاد لا كولون هادي ديال لي دوطاسيون ديال 2018. يكفي اننا ناخدو بيان سور لا فالور دوريجين ديال لا ماشين نضربوها في لو طو نضربوه في 6 على 12 تعطينا 39,000. وبالنسبه لماشين بي 420,000 مضروبه في 10% يعني لان خدمات ليكزارسيس كامل غتعطينا 42,000. وبالتالي لي دو دوطاسيون غادي يكون المجموع ديالهم هو 81,000. دونك غادي نرجعو للجورنال ديالنا وغادي ناخدو بعين الاعتبار هاد لي مونطون. دونك قلنا فيما يتعلق بلي بريفي فديجا عندنا المونطون اللي عندنا او نيفو ديال لو بلان دامورتيسمون قلنا هو 24,375. داكوغ. وفيما يتعلق بهاد لي دوطاسيون ديال الماتيريال اوتياج اللي هو الكونت 619/33 فعندنا 81,000. دونك بيان سور كنكريديتيو لي كونت ديال لامورتيسمون بنفس لي مونطون. دونك عندنا 24,375 مع 81,000. دونك كوم لي بيلي غنديرو دوطاسيون دو ليكزارسيس 2018. دونك فوالا هذا الشق الاول في السؤال. دونك الشق الثاني عندنا هنايا في السؤال هو اللي متعلق ب متعلق على باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف من بعد ما حسبنا بيان سور لي دوطاسيون. دونك السؤال الثالث باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف او دوطاسيون دونك درناهم à la sortie du brevet. دونك كما كتلاحظوا هنايا من خلال المعطيات عندنا بان هاد لي بروفي دونك تباعوا في لو 12/9/2018. دونك الا لاحظتوا هاد لا دات هادي قرناها مع امتى كانوا توتالمون امورتي غادي تلاحظوا بانهم في لا دات ديال لا سيسيون ديالهم كانوا ديجا توتالمون امورتي.
دونك الا رجعت معاكم لهنا لهاد الشيما هادي، لاحظوا معايا فاش درنا هاد الشيما اللي متعلقه بهاد لي قلنا لا دات داكيزيسيون ديالهم هي لو 16 9 2014 و لا دات où ils seront totalement amortis هي le 1/7 2018 و لا دات دو سيسيون ديالهم دارت في لو 12/9 2018 يعني من بعد ما كانوا توتالمون امورتي. هاد المعلومه هادي مهمه بزاف، لان شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا تو سامبلومون ان الفينا ديالهم في الوقيته فاش غيكونوا تباعوا كانت كتساوي 0، وبالتالي في لا سورتي ديالهم ما غناخدوش بعين الاعتبار لا فينا، وانما غير الكيميل دامورتيسمون مع لا فالور دوريجين. دونك هنا كنعتذر، هنا عندنا خطا ديجا. دونك هنا عوض ما نديرو الفينا، خصنا نديرو لامورتيسمون. دونك 28 22 اللي هو لو كونت امورتيسمون دي بريفي دروا مارك دروا اي فالور سيميلير. مارك اتسيتيرا. دونك مع لي بروفي غيبقى لنا اشكال اخر فيما يتعلق بلا فالور دوريجين. فلا فالور دوريجين ديال هاد لي بروفي غادي تكون هي بالضبط الا رجعنا لو بلان دامورتيسمون غادي تكون بالضبط هي لامورتيسمون كومولي ديال لاني 2018. علاش لا فالور دوريجين غتكون هي هاد الكومول؟ لي سبب هو ان هنايا عندنا الا لاحظتوا الفينا ديال الفان ديكزيرسيس ايكال زيرو، وفاش كتكون الفينا ديال الفان ديكزيرسيس ايكال زيرو فهذا معناه ان لامورتيسمون كومولي كيكون هو نفسه لا فالور دوريجين، وبالتالي لا فالور دوريجين اللي غتكون عندنا هي 240,000. دونك غنرجعوا للجورنال ديالنا وغادي نسجلوا هاد لي مونطون هادو بجوج بلا فالور ديال 240,000. كذلك هنايا 240,000، ويعني لي بيلي ديالنا غادي يكون هو السورتي دي بروفي. دونك الى اللقاء في الفيديو اللاحق ان شاء الله.